تفتكر في دولة في أوروبا تقدر تسافرها بميزانية أقل من دول كتير؟ ألبانيا بقت الترند الفترة اللي فاتت عشان بيقولوا إنها رخيصة، طبيعتها خرافة، ومش ناس كتير يعرفوها. النهاردة في حلقة حبيت أسافر، هقولك ألبانيا من الألف للياء، موقعها، أشهر المدن، أهم المزارات، والأهم تكلفة السفر بالدولار. ألبانيا فين؟ وليه مختلفة؟ ألبانيا دولة أوروبية في منطقة البلقان على البحر الأدرياتيكي والبحر الأيوني، يعني على نفس خط اليونان وإيطاليا تقريباً. لسنين طويلة كانت دولة منغلقة، وبعد كده بدأت تفتح السياحة، واللي خلاها ترند إنها أرخص نسبياً من دول أوروبا الغربية، زائد طبيعة بحر وجبال في نفس الرحلة. العاصمة تيرانا، اللغة الألبانية. طيب قبل ما ندخل على المدن والأسعار، خلينا ناخد نبذة سريعة جدا عن ألبانيا عشان تبقى فاهم البلد اللي رايحها. ألبانيا دولة أوروبية في البلقان، مساحتها حوالي 28 ألف كيلومتر مربع، يعني مش كبيرة، تقريبا قد بلد أو محافظة كبيرة، وده بيخلي التنقل بين المدن سهل جدا. عدد السكان حوالي 2.8 إلى 3 مليون نسمة، وعاصمتها تيرانا، ودي أكتر مدينة فيها حياة وخدمات وسياحة. تاريخياً، ألبانيا ليها جذور قديمة جداً مرتبطة بشعوب المنطقة، وبعد كده حكمتها إمبراطوريات كتير، أشهرهم العثمانيين لفترة طويلة، وده اللي خلى الثقافة الألبانية فيها خليط بين أوروبا والشرق. وفي القرن العشرين عدت بفترة نظام سياسي مغلق لمدة سنين، وده سبب إن ناس كتير لحد دلوقتي مش واخدة بالها من جمال البلد. أما من ناحية الأعراق، أغلبية السكان ألبان، وفي أقليات بسيطة زي اليونانيين وغيرهم، واللغة الرسمية هي الألبانية. يعني باختصار، بلد صغيرة سهلة الحركة، فيها ميكس حضاري مميز، وده اللي مخليها مفاجأة سياحية في أوروبا. أفضل وقت تسافر ألبانيا لو عايز بحر ومناظر، من يونيو لسبتمبر، طقس معتدل، استمتاع أكتر بالبحر. لو عايز أسعار أرخص وزحمة أقل، مايو أو أكتوبر، الطقس ما زال لطيف وفي نفس الوقت توفير أكتر. الشتاء جميل لو بتحب الهدوء، بس البحر مش هينفع قوي، ما زالت خيار ممتاز للاستجمام والهدوء. أهم المدن السياحية في ألبانيا تيرانا، دي العاصمة، فيها حياة، مطاعم، كافيهات، ومناطق تمشي فيها بالليل. أماكن مشهورة: سكاندر بيج سكوير، بانك آرت، متحف داخل بانكر، تجربة فريدة، دايتي ماونتن، تلفريك ومناظر، ساراندا، دي جوهرة البحر، قريبة جدا من اليونان، والناس بتسميها أحيانا مالديف أوروبا الرخيصة. كساميل، الناس على السوشيال بتتكلم عنها كتير، مياه صافية وشواطئ. خيار ممتاز للصيف أكيد بيرات، مدينة تاريخية، مدينة شكلها تحفة، بيوت بيضا قديمة على الجبل، وكأنك داخل فيلم. جيرو كاستر، مدينة حجرية قديمة ومشهورة بقلعتها. أهم المزارات والحاجات اللي لازم تعملها: شواطئ كيساميل، المياه الفيروزية والشواطئ الرملية، تجربة فريدة في الصيف. رحلة يوم لبلو آي، العيون الزرقاء، مناظر خلابة وتجربة نادرة، أكيد تستاهل التجربة. قلعة بيرات، قلعة جيروكاستر لمحبي التاريخ. ألبانيا كنز مدفون، تجربة جديدة ولذيذة. تجربة المطبخ الألباني، مشويات، جبن، سي فود. كلفة السفر لألبانيا بالدولار. الإقامة: هوستيل، غرفة بسيطة، من 20 إلى 35 دولارا لليلة، في أسعار أرخص، بس طبعا بتختلف حسب الموسم. خيار مناسب لو حابب تجربة مغامرة واستكشاف، والإقامة تكون للراحة فقط. فندق متوسط 35 إلى 70 دولارا، خيار أنسب للاستجمام والهدوء. اختيار ممتاز للسفر مع العائلة، راحة أكثر وخصوصية أكبر. موسم الصيف على البحر، الأسعار تعلى. الأكل: وجبة ستريت فود 3 إلى 6 دولارات، أكل سريع بطابع الباني، تجربة جديدة وبالتأكيد هتكون لذيذة. مطعم متوسط 7 إلى 15 دولارا، أكل بطابع أرقى، بالإضافة لبعض المطاعم المصحوبة بمناظر خلابة. قهوة: من دولار إلى 3 دولارات. المواصلات داخل المدن رخيص جدا بين المدن، باصات وفانات أسعارها بسيطة. المواصلات مش منظمة زي أوروبا الغربية، بس بتوصلك. المزارات والرحلات: مزارات كتير رخيصة أو مجانية. الرحلات زي بلو آي
بتكلف حسب المكان ميزانية يوم كامل اقتصادي من 35 إلى 55 دولارا في اليوم متوسط، من 60 إلى 90 دولارا في اليوم. يعني تقدر تعمل رحلة ممتازة من غير ما تحس إنها بتاكل ميزانيتك. نصايح مهمة قبل ما تسافر: خلي معاك كاش، لأن مش كل الأماكن بتقبل كروت. من 6000 ل 8000 من عملة الليك الألباني مناسبة لقضاء يوم ممتع وجميل. لو رايح الصيف احجز بدري، الحجوزات المتأخرة يعني مصاريف أكتر. خلي خط سيرك، تيرانا إلى بيرات، إلى ساراندا أو كاساميل. طيب، خليني أقول لك الخلاصة في ألبانيا في كام نقطة. أول ميزة: البلد أوروبية بس أسعارها أقل من دول أوروبا اللي الناس متعودة عليها، وده اللي مخليها ترند. تاني حاجة: طبيعة متنوعة، يعني في نفس الرحلة تقدر تزور مدينة زي تيرانا، وبعدها بحر خرافي في ساراندا وكاساميل، وبعدها مدينة تاريخية زي بيرات أو جيروكاستر، بدون سفر طويل ولا تعقيد. الميزة الثالثة: ألبانيا لسه مش زحمة سياحة زي إيطاليا وفرنسا، فهتحس إنك رايح مكان جديد ومش مستهلك. ومع إن البلد صغيرة، لكن التجربة فيها كبيرة: بحر، جبال، تاريخ، ومطبخ حلو، وكل ده بميزانية معقولة جدا. يعني باختصار، لو عايز أوروبا على الهادي وبأقل فلوس، ألبانيا اختيار جامد جدا. لو استفدت من الحلقة اكتب لي في التعليقات تحب نسافر فين الحلقة الجاية، وما تنساش تعمل سبسكرايب وإعجاب لو عجبتك الحلقة. وكل حلقة هنقول لك تعمل إيه هناك وتكلفة السفر بالدولار.